عشان البناء شوية. رمضان الماضي هون، وهذا رمضان الثاني هلا، والحمد لله الخير كتير الحمد لله رب العالمين، عايشين وساتر على الله. بس قلة المي عندنا، قلة بالمي، كل صيفية هيك بصير فينا قلة مي هون عندنا كتير. ومعونات، ما بقول لك معونات كتير ولا قليل، الحمد لله رب العالمين. من هون هيك بدك تصور وتتفرج على المناظر. يعني كان قاعدين وماشي الحال، اما من راس السنة ولهون ما في شيء بنوب الحقيقة، يعني انتسينا على الاخر، يعني على الاخر ما حدا فطنان بهالمخيم بنوب، يعني حتى المي قليله الحقيقة، حتى المي قليله، كهرباء عدم خالص، ما في خدمات، ما في بنوب، يعني والشاطئ بيشوف حاله علينا الحقيقة، الشاطئ بيشوف حاله علينا. صار في عندنا امراض كثير مثل امراض حبة السنة صارت منشورة كثير. عم اول صار عندنا حالات جرب، اكثر من 50 حالة جرب صارت في المخيم، ونادينا كثير وحكينا، ما كمان ما استفدنا شيء، ما حد لا صوت لمن تنادي. صرنا عم نحكي فترة من شان عندنا تطلع هون حوالينا القمامي الزبالي، الناس طلع تفرج شلون، ما حد كمان. حكينا كذا مرة، رحنا على مجلس على اساس يبعثوا لنا السيارة، شالت الحاويات ومشت وما عاد حدا جاب شيء. والله كيفك انت؟ شو عايشين هون خالي؟